والله. نعم حلالي. رحنا نحن الكفو عنده. قلت انه يا زلمه وليد نسوي له اياهم مصلحجيه. ايه نحن عشان نروح نحرق له بيته ونقتل له ابوه واخوه شو صاير؟ يعني هو زلمه يبين انه اساس وليد وجزء هذول مصلحجيه وانتم على مصلحه. نروح نحرق له بيته ايش رايك؟ لا لا نروح نسوي حنا كفو عنده. يعني احنا يلا بنسوي حالنا انه بنحبه وش عرفني؟ عاد ما بيأمن فينا وبيتركه. ايه نطعنه بظهره. يلا امشي لعنده؟ ايه لعنده. يلا نسوي حالنا انه بنحبه وكفو ونحن الساعة 4 شباب. انت داير مستعجلين ولا واقف هون؟ مين هذول الشباب محمد علي؟ دور فاضي. تمام علي. تعمودي. شلون خالد؟ شباب. الله يحييك. الحمد لله. حبيبي حبيبي، شو الوضع؟ الحمد لله. لا تواخذونا شباب اذا زعجناكم. لا والله عادي عادي. انت ما تروح تشوف الزلمه؟ انا عندي شغل، بدك شيء علي؟ عندي شغله انا. لا الله. انا اذا صار معي شيء بدق لك. ماشي ماشي. انا بدي اروح اشوف اخوي، انا اخوي بجوز يعلم والله. اهلا شباب. اذا بدك فزع على عيونك. على راسي ماشي. ما بسمح لك تحكي عليهم، هذول اعز ناس علي. الصبح. يلا. نحرق بيته لمحمد علي ولا لا؟ ايه بس لازم اول شيء نخلي رفقاته يتركوه. رفقاته هنيك لازم يبعدوا عنه عشان نحسن نتصرف على راحتنا. هذوليك يمكن ابو عمو علي له. ايه هلا نحن بنشوف حمد علي نقول له هدول. اسكت، اجى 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 اسكت. الصاحب. السلام عليكم. احلى تحية الصاحب. هلا يا زلمة، هدول معك؟ والله فادي. هدوليك مصلحجية. خلص. امشي مع انا انا بعرفهم من زمان. هدوليك علي الحلال تحت بالبلد. ايه هلا بيحكوا عليكم كمان. بيحكوا علينا بسيطة. توقفوا عند حد عشان ما ادمر لك اياهم. انا بعرف انه عم سواد بس اخ هن على السواد، انت ما بتعرفهم لسه. الايام جاي وبتشوف. حبيبي حبيبي. يا اخوي. ايه والله مو عشان هذا بيت ايش كان اسمه محمد علي؟ هو امن فينا فكرة، بس رفقاته هذوليك. لازم اليوم نروح نحرق له بيته. لا اليوم نحرق له بيته، هاي انت لا تاكل همه. هلا هو امن فينا ورفقاته هذوليك يعني شك فيهم. هاي فرصتنا يعني اليوم. اليوم لازم نروح بالليل عليه، هاي فرصتنا. مين بده يموت ما يموت بدنا نعلقه نحن. هاي فرصتنا. نحن بس حرقنا له بيته لهذا اللي اسمه محمد علي العاطل. لازم ندمره. طويل يعني نقبض على البيت مصاري. نحرق بيته، لازم ناخذ مصاري نعيش حياتنا كلها. انا بركب موافي وتلكزيز. خليك خليك احدث مني. يلا خلينا يكون معنا مصاري ما بياكلوني. بس لازم نحرق له بيته على السوا اليوم. رح اليوم نخليه نجيب له بنزين بريميل كمان مصاري قبل ناخذ. لازم نضل نعيش في الخليج، نشوف رفقاتنا نقول نحرقوا له البيت مو نحن. تمام، انا بخلي ياخذوا هاي القنينه يجيبوا عليها بصماتهم، عشان اذا جابوها الشرطه يكونوا بصمات ايديه رفقاته. تمام. نمشي نحرق محمد علي. علي حرامي يا محمد. يا بابا بس بدي اعرف اللي قتلك، بس بدي اعرف. بس عرفت راحت له اقسم بالله. خلينا نقرا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، امين. علي، لك انا عرفت مين حرق بيتك. شوف. الله. قلت لك لا تمشي معهم، ما عم ترد علي، انت حالك جحش، ما عم ترد علي. يا الله ليش هيك؟ الرفقات اللي كنت بحبهم قتلوا ابوي وحرقوا بيتي، ورفقاتي اثنين اللي ما كنت بحبهم طلعوا معي كفو. اخ على هي الدنيا، اخ هي الزمن ما ضل وفي ولا واحد وفي. لك ابوي كنت بدي اقتلهم، كنت بدي اقتلهم، بس هربوا العرصوات، هربوا هربوا. قررت اعاشر لي كلب مرتاح ما يغدرني، ما عد حظ ويا البشر ياهو اللي يجي ويطعني. سلاية صاير بالقفا ويسوي روحه يحبني، اوفيله بس ما بي وفا، متقصد يفشلني. ما له عيوب عيبه منت بالصحبة، شنه سوايت من انبعت للغربة.